السلام عليكم خوتي، اليوم غادي نوريكم واحد الحلوة هذه يعطوها الذواقة. مورانغ. كل واحد واش يقول هذا فرنسي. هذه يحبوها الدراري بزاف، ماشي كابا بالك قريب كاع الدراري ياكلوها. تباع في البيدون. لا هذيك في البيدون تاعها، bon شريها عاود دايرة quantité ال bidon ديالها. هذه يا خوتي هذا راهو رهج، هذا راهو رهج. هدايا حنا نسقسيو علاش يجي ال cancer وكذا، يجو هاد العفايس. ودوك نقول لكم بلي هذا راس تاع الصح. ها انا ما نعرف حتى ما كانت تحرق تشعل فيها النار، كاش produit chimique تاع الصح باش يشعل النار. ها يا خوتي تقدر حتى تدفى بها، تدفى normal. هذا راهو فحم، هذا ماهيش ماكلة. اسمع الحس، اسمع. شوف اسمع اسمع، شوف يا خوتي. ها هذه دوابة، هذه ماشي دوابة، هذه راهي فحم باش ما مخدومة. المهم على بالي بلي ما كان حتى ماكلة كتشعل النار. ربي يهديكم يا اللي كنت ترهجوا في الشعب، و ماشي شغل الشعب، ماشي n'importe الشعب، براءة. راكم ترهجوا في البراءة، راكم تمرضوا في البراءة. وانا je me demande دوك هادوما هادو اللي راقبوا la qualité، هادو les inspections تاع la qualité، هادو واش راهم يديروا؟ واش راهم يديروا هادو؟ شحال واش راهم يخدموا؟ واش راهم؟ شوف ها، شوف ما كاين اسمها وحدة سالكة ولا وحدة مخدومة مليح. وراكم يا دولة، وراكم.